انا خوتي بغيت تعرفوا على رقم النعناع، انا غادي نديرها ان شاء الله بحول الله، انتم تشوفوا. يعني حنا كنشريو هاد النقلة هادي وكنستعملوها، كنديروها في الارض، كتعطي لقمه، كتعطي النعناع. وتابعونا ان شاء الله، منين تكبر عاود غادي نبينوها في الفيديو ان شاء الله بحول الله. احنا عمكم تترافيا هو غادي يخدمها. شوف هاكي كندير لها الحفرة هكا، بسم الله، كندير لها هكا الحفرة، ها هي. ايه شوف شوف انت درس نعود ما شنو الكلب شغليت ندزوران شغليت. بقاش ما لا لا ما بقاش ما بقاش. هذا يا ربي يا ربي سقد الامور ربي اللي حيد شي حاجة الله يقبل، اللي حيد شي حاجة الله يقبل يا رب. ديما ديما خوتي اي حاجة كنعملها ce travail يعني كنتوكل على الله، واللي كلا شي حاجة لوجه الله الحمد لله. هادشي اللي غادي نلقاو عند الله سبحانه اخوتي، هادشي اللي غادي نلقاو عنده. يعني راكم عارفين صدقه جارية، الانسان خصو يخدم كل الحسنات ان شاء الله بحول الله. امين. اي واحد غادي ياكل من هنا اخوتي، يعني ما درتلوش السبب راه ما غاديش يكون هنا. امين يا رب امين. شوية د الغبار غنديرو حتى تسقيه حتى يخرج، حتى ينبت فيه شوية، من بعد نديرو له الغبار. نعم صافي لا بوش ماشي مشكل. هادو كنبغيهم غدير كيمشيو خمسة. واش الدرهمات واش الجنين؟ صافي غادي يقول لك الجنين تما في الجيب. غير بلاتي غير بلاتي. دابا هاد النقطة هادي مشات البواده البواده. لا مشات له، كي غدير ليه؟ راه فلوس ماشي فلوس. الا غادي يقول لك فلوس تما في الجيب من نطلع للدار. لا لا ما غادي يتزلع الا ما كاين. شوف من نطلع للدار غيلقى فلوس تما في الجيب. والله مسكين الا ضربتي تماره على الفلوس، سير ضرب تماره على الفلوس داك الساعة عاوتاني يكون في الجيب. لا غير هو ما بغيتش نخليه بلا مغطى، ما غادي يتزلع الا ما كاين. هادو غير كنسقيو هنايا النيت في الجنان وكان. بركة عليك بركة عليك السي صافي. سير عاوتاني. هذه اخوتي البربه، ها البربه عاود غادي نديروها. هانتوما تشوفوا ال paquet ديالها، شريتها وباش نستعملها ان شاء الله. نطلبوا الله غادي يسخر ان شاء الله. امين، حيت ما شي عامين هذه ما. هنشوف، حنا نطلبوا الله يسخر ان شاء الله. ان شاء الله، حيت شي عامين ما. خصنا نشوفوا منين نحلوها، يعني على ربي. على الله. لله أعطاها الله. هنا كاين غادي تبقى مثل الدعوة. الا جات مزيانه باش تاكلوا العصير في هذا في رمضان. ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. السلام عليكم خوتي خواتاتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. انتم المشاهدين والمتابعين ديالنا، انتم خوتي عمكم tu travailles باغي يشارك معكم واحد الخدمة باغي يديرها عاود، راه كيديرها وباغي يشاركها معكم ديما ديما كما القاعدة، ديما اي حاجة كيعملها عمكم tu travailles كيشاركها معكم. شحال من فيديو دوزتو، شحال من هذا، راكم عارفين. خوتي عندي واحد الخدمة في الجنان وباغي ندير هاد الشريط هذا، باغي نعمل هاد الشريطات باش نشد، اسمع، باش نشد به ذاك الزرب اللي عندي. واحد الزرب، غتابعوني غتشوفوا واحد الزرب غادي نديرو في الجنان. عندي واحد البلاصة خاوية وباغي نسدها، وكندير هاد الشريط هذا، هاد الحلفة خوتي مشيت جبتها على برا على الجبل. اسمع باش تعرفوا على هاد الخدمة ديالنا حنا اللي كنديرو. علاش اخوتي كنديرو هاد الشريطات هادو وكنديرو بالحلفة؟ راكم عارفين اخوتي، عندك داك السلك ديال l'attache غالي، جبت الخيط غالي، وراكم عارفين اخوتي حنا انسان حاجة اللي عرف ليها وعنده باش يdépanner خصو يdépanner راسو. دابا بحال هاد الحلفة هادي كنdépannerو روسنا خوتي، يعني الانسان راكم عارفين الوقت غالي يا خوتي، وداك السلك غالي بزاف، راكم بلا ما نقول لكم. وخص يعني منين لقينا هاد الشيء هذا، الناس الاولى ديالنا كيشدوا بهذا، وباغي حتى انا نdépanner. علاش؟ حيت غالية القضية، داك الخيط غالي، داك الصبايلو اللي كنقول ليه داك غالي، وداك السلك الرقيق راه غالي، والشبكة راكم عارفين شكون وصلها. ايوا حنا خوتي كنdépannerو، غير باش تعرفوا باش كنdépannerو حنا الناس الاولى ديالنا وشدينا عليهم وكنdépannerو بهذا. يعني باللغة ديالنا بالشلحة كنسميو ليه إسقان، يعني الناس الاولى ديالنا إسقان اللي كيسميو ليه. وبالعربية راكم عارفين الشريط بحال هذا بحال الآخر، بحال أي شريط أي حاجة. إيوا غير باش تعرفوا على هادشي خوتي وتابعوني حتى نكون كنخدم داك الزرب اللي قلت لكم في الجنان. وغادي تلاحظوا داك الشيء وتشوفوا داك الشيء، وتابعونا اخوتي. وحتى حنا كنقولوا له افراي بالشلحه. إيه دابا داك الشيء، شوف داك الشيء حتى نوصل ديك البلاصة وغادي نخدموا وعادي يبان لهم داك الشيء. داك الشيء اللي كاين. صافي. تابعونا اخوتي، تابعونا اخوتي. وما هاد الحلفه اللي كيعرف يدير هذا اسقان كيديرهم، ما اللي ما كيعرفش كيعطي لشي واحد كيدير. المهم دابا كيصاوب. شوف سد عليا دابا حتى نوصل للبلاصه وغادي نفهم لهم كلشي. هكا اخوتي كنعملو هاد الشرط هذا هكا وكنعرفو، فهمتيني؟ ها كي كنديروها كنعرفو، كنسميو ليه العلف هذا دابا، هذا ها هو، يعني باش علاش غير باش ما يتسالاش. الا ما درتش هكا راه غادي يتقاضى، ولكن حنا هاد الخدمة هادي هكا وهي غادية حتى صافي هكا اخوتي. ها انتم يلا باش تعرفوا على هاد الشيء هذا. ايوا السلطة خصها يدا شنو تدرسها عامي الدرس ولا شنو داك الشيء؟ التمر اللي كناكل. عمكم راه ياكل التمر. واش ما كاينش الغدا؟ مازال الغدا. واش اخوتي اخواتاتي واش عندكم ما كدير الغدا؟ كاع من جابت لها التمر الحمد لله. يا مازال الغدا مازال. احنا في الخدمة. ايوا احنا في الخدمة مازال الغدا. المشاهدين والبارح كنت ذكرت لكم ذاك الزرب. هو الزرب درناه اخوتي. منين كديري الشريطات؟ اسمع، هاد الزرب اللي كنقول لكم غادي نديروه. وري لهم الشريطات اللي واه حيت دوزت لكم هاد الشريط، دوزت لكم منين صوبت هاد الشريط، قلت لكم هاد الشريط باش غادي نصاوبوه، تابعوني غادي تعرفوا يعني من يصلح شنو غنخدم به وشنو. ها هو ها اللي شدينا به اخوتي باش تعرفوا، حيت كنت درت فيديو على هاد الشريط هذا، قلت لكم تابعوني غادي تعرفوا شنو غندير به، فهمتيني؟ ها هما انتم دابا غادي تعرفوا اي حاجة راه كتبع الخدمة ديالها. كنشد بها اخوتي، كنشد به. الصبه ديال الستة حيت خاصني باش يشوفوا داكشي ما فيه. اخوتي اي حاجة نديرها وكنوعدكم بها شنو غندير بها راه غادي تشوفوها، ماشي نقول لكم هاد الحاجة شنو غندير بها دابا تشوفوا شنو غندير بها ونمشي نسمح ولا نكذب عليكم، لا، حاجة ننطق بها راه غادي تشوفوها غادي تكون صافي. ايوا داكشي باش ما يدوزش شي حيوان ولا. شوف حنا علاش اخوتي كنديروا هاد الزرب هذا، وعلاش شي حيوان ما يدخلش من هنا، لا شي دراري صغار يدخلوا من هنايا رجع الغلة، يدخلوا من هنا للغله ضيعوها. ها هي الدراري الصغار. شوف على حساب الدراري الصغار اخوتي كما قلت لكم باش ما يدعوناش الغلة، غايشوف هاد الزرب كيرجعوا كيقول له الطرق ما كايناش صافي. شي علاش نديرو هاد الشيء وصافي، ما علاش. ها هما هاد داكشي الوسخ دابا، ها هو سمعتو تما غادي ندوحو مور هاد الزرب هذا. ايوا صافي. هانتوما شفتوا الكرمات مازال ما لا مازال ما وصلت الوقت، مازال الشتا دابا هادي هاكا. حيت علاش اخوتي حنا بلادنا باردة في شهر 3، الاخر ديال شهر 3 عاد كيبداو، حنا شهر 4 عاد كيف عاد الكرمات عاد كيفتحوا، كيتفتحوا عاد كيديروا الورد، حيت حنا راكم في الجبل راكم عارفين، راه رد ليهم داك العلو راهم عارفين كيشوفوه في الفيديوهات. اجدان bio، اجدان bio، اجدان bio، حيت حنا اجدان bio اللي عندنا داكشي اللي كاين. شوف قول له واشوتي علاش خلينا هنايا هاد البيدوزات، حيت كنسقيوهم منين نديروا الخضرة. شحال من مرة كيشوفوهم في الفيديوهات. اي لا غير الانسان اللي دخل عندنا جديد مازال ما عارفش شنو كنديروا بهذا الشيء، يقول لي علاش دايرين تما دوك البوازه، علاش اخوتي. الانسان اللي ما كيشوفش الفيديوهات وما عارفش شنو كنديروا بهذا الشيء، كنحطوه هنا. يعني منين وصل الصيف، وقت الصيف، منين كنردو الساقيه، ماشي ديك الساعة في وقت الصيف، يعني من شهر 3 الفوق كنردو الساقيه فوق ما بغينا، لا، ديك الساعة كنفرقو بالسوايع، كنفرقو بالسوايع حتى لكتوبر. من نرد الساقيه لهاد البلاصة كنعمرو هاد البواده. يعني الحاجة اللي شفنا كنديرو الفواكه ونديرو الخضر هنا. حاجة شوية اللي النعناع، اسمع شوية. بلاتي، حاجة اللي شفنا ما غاديش توصل للوقت ديال السقيه، ما غاديش توصل لديك الوقت ديال السوايع، كنكبوا لها من هاد البواده. علاش اخوتي كنخليهم ديما هنا؟ ايوا ما منين نجيب الماء؟ حنا كنفرقوا بالسوايع من شهر 3 الفوق. بركة عليك داك التميرات. دابا ما غاديش تغدى. اش ساليتي كاع هاد الطاسه ديال التمر؟ ما خليتش لخالتك ماما شي حاجة، مرتك ماما ما خليتهاش شي حاجة. علاش؟ قلت لي ما ناكلش. ما ناكلش. درتي لي هاد، قلتي لي غير كل. هذاك الشيء نيت. يلا يلا الواشوتي واشوتين باش نشوف هاد الفيديو واش غادي. اسمع اخوتي، راه عييت، خصني نوض نتقعد نشطب داك الشيء. هيا باش نمشي انا بعدا. خاصني نشطب داك الشيء. خوتي خواتاتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. عندكم شي travail، دابا غادي نمشي نرتاح، انا عييت اخوتي، غادي نمشي نرتاح. كنبلغ سلامي خوتي خواتاتي داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. كنحبكم لله كما كتحبونا لله، كما كتحبونا لوجه الله. اسمع، كما كتحبونا لوجه الله حتى حنا كنحبوكم لوجه الله سبحانه. خوتي خواتاتي، ديما الانسان اي كيحب الانسان يحبو في وجه الله، ماشي على الطمع ولا على شي حاجة ولا على شي تخربيق، لا لا، خاصو يحبو لله سبحانه وحده لا شريك له. هادشي اللي كاين اخوتي، والحمد لله. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. معاكم تبارك الله عليكم. نبات باش نبقى نحيد شوية شوية باش ندير طعام ولا ندير طاجين ولا ندير. ها انتم البصله، ها انتم هذا غنبقى نديرو هكا باش نبات. غير خليه حتى نخدمو، حتى ايوا نخدمو. خليه حتى يجي 6:15 عاوتاني العشية غادي يخدمهم، غادي يصاوبهم. قلت لكم ماما انا ما كنعرفش نصاوب هذا الشيء. يلا الواشوتي واشوتين، كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو ديال 6:15، ديال الخدمة ديال 6:15. نتمنى يعجبكم ان شاء الله يا ربي بحول الله. يلا بسلامه عليكم الواشوتي واشوتين المتتبعين ديالنا. ايوا تبارك الله عليكم، تبارك الله عليكم. ايوا ديروا اللايك لخالتكم ماما 6:15 الا بغيتو خاطركم. هادشي اللي كاين. ايوا بسلامه عليكم اللي داخل الوطن وخارج الوطن، كنقدم لهم تحياتي. مع اقتراب شهر رمضان المبارك، كنبغي نقول لكم بعدا عواشركم مبروكه، ان شاء الله يدخل عليكم رمضان بالصحة والعافية وداكشي اللي كتمناو ان شاء الله، وصيام مقبول باذن الله. متجر رواق ماما كيوفر لكم واحد ال box اللي هو ممتاز، واللي كيتكون من ربعه ديال الانواع من العسل الحر الممتاز الطبيعي، واللي غادي تفيدوا به الصحة ديالكم طيلة هذا الشهر هذا. ومن الجميل ومن الافضل انه تكونوا كتوفروا عليه في المطبخ ديالكم وفي المائدة ديالكم، اللي عندنا فيه تقريبا سبع انواع من العسل الحر، اللي هو زنداز او ال multiflore والسدر والخروب والليمون، الزعتره والدغموس. وكنديروا لكم اربعة ديال الانواع في box واحد، اللي غادي تذوق جميع les logos اللي غادي تحتاجهم، وكذلك اللي فيه انواع كيساعدوا على الهضم ومزيانين للحساسيه الى غير ذلك. وكذلك ممكن تحليو به العصير ديالكم، يعني تاخذوا العسل عوض السكر ديروه مع العصير باش يحلي لكم العصير. هكا غادي تكونوا كتناولوا شي حاجة طبيعية واللي مزيانه للصحة ديالكم. هذا ال box هذا اللي كنخدموا على يدينا، وكذلك العسل راه ديالنا من انتاج رواق ماما. والثمن ديال هذا ال box هذا اللي كتشوفوا معايا اللي هو 279 درهم، وكتاخذ اربعة ديال الانواع ديال العسل من الاختيار ديالك، وكنصيفطوا لك حتى لدارك، وراه التوصيل مجاني ويوصلكم حتى لباب الدار. فباش تطلبوا من عندنا هذا ال box كما هذا باش يوصلكم ان شاء الله حتى لباب الدار، ما عليكم غير ترسلوا رسالة عبر الواتساب على الرقم اللي كيبان قدامكم هنا في الشاشه، وترسلوا لنا الاسم ديالكم الكامل والمدينة فين كتسكنوا، ثم حنا غادي نصيفطوه لكم ان شاء الله ويوصلكم حتى لباب الدار. فتواصلوا معنا باش انه يوصلكم هذا ال box وتستافدوا منه في هذا الشهر ديال رمضان المبارك. وهذا ما كان، تبارك الله عليكم.